طيب الصوره دي بترمز الصوره دي مهمه جدا، مهمه جدا جدا. ليه؟ لان بعض الامهات بتيجي تقول والله انا ابني كل ما يجي يتفرج على التي في او حاجه بيلف دماغه كده، او بيعمل دماغه يعني مش وضع يعني بوضع مائل كده، او بيدور وشه او بيعوج رقبته. الموضوع ده مهم جدا. ليه؟ لانه يعني امهات كتير جدا بتروح تستشير دكتور العظم بقى ودكتور الاطفال، ويبدا ياخد بقى فيزيوثيرابي على الرقبه بتاعته، وبتبقى مشكلتها بتبقى العين عاديه، بتبقى العين طبيعيه لو هو ثابت، بتبقى شكلها طبيعي. لا، هو الولد لما بيجي يبص قدامه فما بيعرفش يشوف كويس، او بيشوف الصوره اتنين، فبيضطر يلف راسه او يعوج رقبته عشان يشوف الصوره واحده بالظبط. فبيروح بعد كده تلاقيهم بقالها سنين مع دكتور بيعالجوا باشعه على رقبته، وهو اكشولي الولد عنده حول، فهو عامل كده عشان عنده حول. مجرد ما صلحي له الحول بتاعه هتلاقي الولد اتعدل وبقى يبص قدامه بقى كويس جدا. فدي بقى من الحاجات المهمه جدا، ان يا جماعه لو الطفل بيبص بطريقه مش مظبوطه، يعني بيبص كده بعوجه او بيعوج رقبته او كده، لا احنا لازم نستشير دكتور عيون الاطفال وجراحات الحول، عشان هو هيشخص. لو قال لي اوكي ده كويس ومش محتاج نظاره، برضو بعض الاطفال يبقى هو محتاج نظاره، فبيعمل كده عشان هو مش شايف كويس فمحتاج نظاره. فحاجه زي كده لا، ان انا لازم استشير دكتور عيون. لو قال الدكتور عيون هو كويس، خلاص نبتدي بقى ندور في الاسباب التانية. اوكي. طيب احنا معانا تليفون منى.